Bonsoir mes amis، أزول فلاون، مرحبا بكم في Océan Massiva. اليوم جبت لكم وصفة تاع une recette de yaourt glacé، وصفة الايس كريم بالياغورت الطبيعي، والسر فيها c'est le yaourt nature هذاك sucré هو اللي يمد البنه avec le Nestlé، اللي يمد البنه في notre glace. واش نحتاجو في الوصفه؟ نحتاجو le Nestlé. Le Nestlé bien sûr راني حطيته لكم، خدمناه déjà ensemble، حطيته لكم في la chaîne، mais معليش نعاودوه كيما يقولوا في الاعادة افاده. Et نحتاجو aussi في la glace ديالنا le yaourt nature sucré او ياغورت طبيعي، مكتوب فيه ياغورت طبيعي بالسكر ولا مسكر، voilà عفسه هكذا. نسحقو aussi la crème fraîche. نبداو بسم الله ب le Nestlé ديالنا. واش نسحقو؟ نسحقو، bon نتوما قيسو بالكاس اللي حبيتو selon la quantité راكم حابينها. انايا قست بهاد الكبير parce que نسحقو d'autres recettes، surtout beaucoup plus les glaces et tout. Alors انا درت بهاد الكاس الكبير. وشنو الكاس اللي تقيسو به السكر ديالكم، bien sûr جوزوه في la passoire، تقيسو به اللحظه، يعني c'est les mêmes mesures، كاس لحظة كاس sucre glace. نزيدو له مغرف كبيرة تاع la margarine ولا الزبده، نص كاس ماء مغلي، يكون لازم مغلي، يعني هذا هو السر تاع le Nestlé ديالنا. Et pour le lait en poudre على اللحظة كما قلت لكم، bon كل واحد باش يحب يخدم، يعني je vous déconseille bien sûr تاع الميزان، de préférence هذايا لو كان تشروه paquet صغير كامل. L'essentiel تشرو لحظة تاع اللي نشربوه، اللي نخدمو به الحليب اللي نشربوه، ماشي هذاك تاع الميزان تاع اللي نخدمو به les gâteaux. Voilà. Et pour notre glace, la crème fraîche نسحقو هنايا 45 centilitres. Et pour les pots de yaourt تاعنا، chaque pot يوزن 100 غرام. هذا واش نسحقو. On a يعني en tout trois ingrédients pour notre recette. C'est une recette très facile à faire et très très bonne. والله c'est un délice, un vrai délice. Déjà le yaourt هذا nature sucré هكذاك بارد déjà نطيحو عليه، alors que كي نخدمو به la glace ونزيدو le goût تاع le Nestlé ما نحكي لكمش. كيما راكم تشوفوا هنايا في ال blender راني دايرة درت le sucre glace بعد ما جوزتو في la passoire، زدت الكاس تاع لحظة ونزيد مغرف كبيره، زدت مغرف كبيرة تاع le gras margarine، وزدت نص كاس ما مغلي. يا ربي دقيقة دقيقة ولا même pas تشعلوا له في ال blender et puis c'est bon يوجد. وشنو برك نتوما، انا درت كلش في وقت واحد. انا تمتم ما يجيكمش يعني ال Nestlé ديالكم سخون، يجي normal tiède. نتوما ديروه في الفريغو تمتم برك يبرد le temps توجدوا la crème fraîche. نتوما راكم طلعوا في la crème fraîche et le Nestlé ديالكم راهو فريغو يبرد. من بعد هنا نخلطوه شوية avec une spatule، مغرف تاع الحطب ولا اي ايجاد، l'essentiel une cuillère. Voilà باش يحبط برك الماء هذاك شوية لتحت. كما راكم تشوفوا هاوليك بعد ما وجدنا هاوليك شوفوه. Bon هنايا pour notre recette شحال نسحقو؟ نسحقو 250 غرام، 250 غرام de Nestlé. Bon انايا فات شوية برك يعني mais c'est pas méchant. هاوليك فات شوية. Bon كيما هنايا راكم تشوفوا البلاره تاع الزجاج. Bon هذا le Nestlé اللي قعد لي، هذاك اللي قعد لي درتو، يعني je vous conseille ديروه في بلاره تاع الزجاج خير، يقعد لكم خير، يقعد يعني ما يصرالو والو. وكي تعمروا تجبدوا avec une cuillère ناشفة et tout. يعني je vous déconseille le Nestlé ديروه في dans une boîte en plastique، يعني على حسابي انايا، وانتم دبروا راسكم. Mais de préférence بلاره تاع الزجاج. انا كيما انايا toujours je garde. هادوما تاع نيسكافي، que ce soit نيسكافي كلاسيك ولا Gold ولا l'essentiel، هاد البلارات هادو ملاح. Voilà، هادي يعني entre parenthèses، ما بين قوسين. نولو la recette ديالنا تاع la glace. هاوليك نديروها في ال récipient، mais وشنو برك، كاينه حاجه، كي نطلعوها ما نطلعوهاش ثقيلة شويه، حبيناها في هاد la recette تكون شوية خفيفه، لازم تخفوها شويه. اللي عندها le batteur اللهم مرحبا، اللي ما عندهاش ديرها بال fouet manuel. خلطوها هنايا بعد ما طلعتها كما راكم تشوفوا. من بعد نجبدو un autre récipient، نديرو les six pots de yaourt ديالنا. هامليك. Bon، نتوما يعني كاين d'autres marques normalement، كل واحد يعني la marque لي يلقاها، l'essentiel que j'insiste يكون طبيعي مسكر ولا voilà مسكر مكتوب هكذا en arabe، voilà يكون nature sucré، parce que هو اللي يمد le goût لهاد la recette. كاين هذاك تاع ممزوج تاني، وقيله كاينو في الصومام، هذاك تاني il est très très bon. انا ما لقيتش، لقيت في دانون، mais لي عنده لي يلقى في تاع الصومام هذاك يمد goût تاني واحد اخر ما خير، بنين خير من هذا. هذا تاني بنين mais l'autre خير، l'essentiel que يكون nature sucré، هذا ما كان. Voilà طبيعي مسكر، voilà ما غلطتش، me suis pas trompée. Voilà نديرو les six pots ديالنا، من بعد نزيدو نفرغو la crème fraîche، راكم شفتوها درتها شوية خفيفة. Voilà عليك بعد ما فرغتها درتها في مع le yaourt. من بعد نبداو كي نخلطو avec une spatule، نخلطو من تحت للفوق، من تحت للفوق، من تحت للفوق، على جال وعلاش؟ كيما كي نخلطو une génoise كي نطلعوها باش ما تحبطلناش الهوا هذاك اللي فيها، باش ما يحبطش، تقعد ديما هكذا كيما هكذا، c'est la même chose. ديرو هكذا. دوك زدت درت le Nestlé هاوليك تاني، شوفوا بالعقل برك راني نخلط، راني نحرك من تحت للفوق. كي تشوفوا juste برك تخلط le Nestlé، تخلطوا كامل les ingrédients، خلاص c'est bon راهي وجدت notre recette. نديروها في le moule. اللي حبت ديرها كيما انايا درت لها، فرشت لها le papier cuisson، اللهم مرحبا. اللي ما حبتش دير لها le papier transparent، ولا حبت تفرغها في la boîte ديالها de congélation normal ما فيها والو. شنو برك مع الاخر لازم تغطيوها، لازم تغطيوها avec du papier، ديروا لها papier من الفوق وتزيدوا تغطيوها le هذاك le transparent، ولا اللي ما عندهاش دير un sachet de congélation وتربطو مليح. دوك نفهمكم وعلاش. هذيك بعد ما فرغناه نخلي والو، نمسح انا كلش يتفرغ. Voilà شوفوا كيما انا les côtés خليتهم هكذا خارجين بالعاني على جال باش نغطيها، باش الهواء اللي فيها يقعد هكذاك، même الهواء اللي من برا ما يدخلش، فهمتوني؟ هاي ليك شوفوا تغطيوها bien. ولي ما فرشتش le papier تجبد morceau de papier على حساب la boîte ديالها وديرو من الفوق. وشنو l'essentiel que لازم تحط le papier juste الفوق la crème ديالها سوا سوا، وتغطوها بال papier transparent كيما قلت لكم. واللي ما عندهاش ديرها avec un sachet de congélation، l'essentiel que تربطها مليح باش ما يدخلهاش الهواء. كيما انايا درتو في الليل، خليته بات حتى الغد من داك باش جبدتو. هاوليك غد من داك كي جبدتو، شوفوا وعلاش قلت لكم لازم تغطيوه مليح بال papier وتزيدوا له ال sachet. Il faut qu'on évite ça. هاد الاخر تاع les glaçons. لو كان ما غطيناهش، درنا غير الغطا directement، هادو كامل يجوا فوق la crème تاعنا، فهمتوني؟ شغل يمدو un goût عيان. Alors de préférence غطيوه مليح مليح. هاي la glace ديالنا، الله يبارك كيفاش جات. وشنو نتوما برك تروحوا تعمروا ب la cuillère، واش ديروا؟ تخلوهم au moins 2-3 دقائق. انايا juste كي حليتو et tout خدمت directement به، شغل جاني même واعر. كي بديت نعمر ب la cuillère هذيك جاتني شوية واعره. Bon، اللي عنده هاد l'appareil هاد لي تاع la cuillère spéciale glace عادي يخدم بها، اللي ما عندوش avec une cuillère يعمر normal، les coupes ولا les verrines aussi. اللي ما عندوش يقدر بتاع ال flan، بالكيسان. L'essentiel que نعمرو الاخر ديال ولا الكيسان تاعنا ولا je sais quoi وناكلوهم بالصحة والهنا وخلاص، هذاك هو الصح. Mais واحد تاني شغل كي يدير هكذا من داك هكذا la déco، la présentation، شغل واحد يبدل تاني شويه، ça donne envie de يعني pour changer شويه. Voilà، هذا ما كان. شغل كل يوم كل مرة ديرو simple simple simple، داك الواحد يدير حاجة هكذا يخرج شوية على حاجة تاع comment dirais-je حاجة normale. Voilà، كيما شفتو هنايا بعد ما كملت عمرتهم. Et la déco كيما قلت لكم c'est des goûts، كل واحد كيفاش يحب ي présente الوصفة ديالو. انايا هنايا ما نكذبش عليكم ما حبيتش ندير، عندي sauce caramel، عندي sauce fraise وعندي sauce choco، ما حبيتش نفسد le goût تاع le yaourt nature ديالنا هذاك sucré. درت لهم رشيتهم من الفوق غير بشوية كاوكاو محمص ومرحي وبس، باش كي تاكلوه تستبناو le goût تاع le Nestlé et le goût تاع le yaourt nature. هذاك هو السر تاع هاد الوصفة تاع notre glace. Voilà. هاي ليك، يعني c'est une recette كم شفتوها سهله، سهل واحد يخدمها. كيما قلت لكم تاني le Nestlé مليح تخدموه، توجدوه من قبل في بلاره تخبيوه، كي تحبوا ديروا une glace ولا كاش عفسه هكذا تاع une recette تاع غاطو ولا je sais quoi، تجيكم سهله، تجبدوه من فريجيدير وتخدموا تاع ليه ليه. Voilà، هذه هي الوصفة ديالنا تاع اليوم تاع la recette de yaourt glacé. Voilà، الى عجباتو الوصفة ديالي bien sûr comme toujours يشترك في القناة ويدير لي j'aime ويفعل الجرس ويدير كلمة tout ولا الكل باش يلحقوه كامل mes vidéos. D'ici là تهلاو في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله اذا عشنا كنا من الحيين.